السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جبناكم لوجيسيال جديد. دونك لو لوجيسيال هذا لو رول تاعو راح يدير لنا فيريفيكاسيون تاع لو فيشي اللي راح ندير به لو فيربون فيريفيكاسيون دي كونت. راح يفيريفي لي اوسي ولا يعطيني لا ليست تاع لي دوبلون، سوا لي دوبلون اللي عندهم ميم سي سي بي سوا لي دوبلون اللي عندهم ميم نو. سي بون يكوريجي لي كليت سي سي بي الا كانت كاينه اون ايرور، بليس يشارجي لي جينيري لي ان فيشي فيشي تكست هذاك اللي نكرافيه ونديه لالجيري تيليكوم الالجيري بوست باش ندير به لو فيرمون تاعي. دونك نبداو. دونك الا كانت عندي لا ليست ديجا اكزيست، دونك الا كانت عندي لا ليست ديجا تكزيستي ما عنديش لا ليست ديجا، دونك لما كانش عندي لا ليست واش ندير؟ بيان سور راح نسيزي لي بينيفيسير تاعي، راح نسيزي لي بينيفيسير صافي الناس اللي راني رايح نخلصهم. سي بون. دونك بور سيزير نجي لهنايا سيزير لي دوني. سي بون. ابري نحكم نقولو نوفو. سي بون. ونقولو بينيفيسير تاعي باغ اكزومبل نجار امين. سي بون. نجار امين نعطيلو لو نيميرو دو كونت، دونك هذا كونت وخلاص بلوس لا كلي تاعو. سي بون. ونعطيلو لو مونطون باغ اكزومبل 19000 اكزومبل، نقولو ابليك. دونك فو روماركي بلي نجار امين ها وراه يزاد لو كونت نيميرو دو كونت بلوس لا كلي تاعي ولو مونطون تاعي. سي بون. بيان سور نحب نسوبريمي كش واحد، نجي لهنايا ونقولو سوبريمي ورماركي بلي رايح يسوبريمي. سي بون. دونك هنا لونجستريمون تاعي نجار محمد امين كتسوبريمي. سي بون. دونك هادي كونسيرنون لا سيزي بيان سور. ابري مورا من سيزي لو في لي بينيفيسيير تاعي، دونك هنا نروح نخير لو شوما وراني حاب نحط لو فيشي تاعي وراني حاب نجينيريه. دونك لو فيشي نجينيري باغ اكزومبل حبيت نجينيريه في الدي، نقولو في الدي. سي بون. ابري نقولو لير لي دوني. دونك كي نقولو لير لي دوني راح يقرا لي واش سيزيت. سي بون. راح يقرا لي واش سيزيت. دونك يقرا لي لي دوني واش راح يعطيني؟ يعطيني لو مونطون لو بلو غرون اللي راهو اكزيستي عندي اللي سيزيتو، معناتها لو مونطون اللي راح نخلصو الكبير كاع. يعطيني لو مونطون لو بلو بوتي اللي راني رايح نخلصو. سي بون. وهنايا راح يافيشي لي اسكو عندي دي سي سي بي ايروني ولا لا، وراح يافيشي لي اسكو عندي دي سي سي بي اون دوبل، صافي دير ناس سيزيتهم دو فوا ولا تروا فوا. سي بون. معناتها سيزيتهم بليزيور فوا. دونك كي نقولو لير لي دوني اوسي نعطيلو لهنايا نعطيلو لو نيميرو دو كونت تاعي انا اللي راح ندير به لو فيرمون. دونك باغ اكزومبل هكذا نقولو لا كلي تاعو 19. بيان سور هنا نخير لو موا بلوس لاني تاع. دونك هنا نسيزي لو موا تاعي جينيرالمون يعطيك هو لو موا اونكور تاع لو سيستيم. نسيزي لاني لو نيميرو دو كونت ولا كلي تاع. ورماركي بلي كي درنا لا ليكتور يعطيني لو نومبر شحال عندي من واحد. سي بون. في لا ليست تاعي ويعطيني لو مونطون توتال جلوبال. سي بون. هنا كيما قلنا راه يافيشي لي بلي عندي ان سي سي بي ايروني ويعطيني اوسي شحال عندي من واحد مسيزي اون بليزيور فوا. دونك هنا بيان سور لو سي سي بي لي ايروني هو تاعي لي سيزيتو انا باسكو سيزيت الياتوار ان كونت الياتوار بلي اون كلي الياتوار. سي بون. دونك هنا فو روماركي بلي يعطيك لا كلي كوريكت ويعطيك لا كلي ريب كوريكت. دونك حنا جينيرالمون في لي فيشي سي سي بي نوتيليزيو لا كلي سي سي بي ما نوتيليزيوش لا كلي ريب. سي بون. دونك هنا سوا تروح نتا لونجستريمون هذا تفيريفي اسكو لو نيميرو دو كونت مع لا كلي سون جوست. سي بون. الا ما كانتش لا كان لو نيميرو دو كونت جوست وانت ما عندكش لا كلي سي سي بي كيما لي شاك جدد دوك لي جوست فورا، دونك انت عندك لو ريب. دونك تروح تفيريفي لو ريب. الا كان لو ريب هذا هو واش دير؟ تقول له كوريجي لي كونت. سي بون. دونك سوا تقول له كوريجي لي كونت سوا تجي لهنا تروح للبينيفيسير هذاك وتبدلو لاكلي اللي راه عاطيها لك هو.
نديرها 27 نجي لهنايا ونسيزيها 27 سوا نقول له كوريجي لي كونت دونك هو اوتوماتيكمون هو راح يكوريجيها لي دونك انا هنا لو كان نعاود نولي راح نصيبو بلي دار لاكلي تاعي 27 هاي وراهي سي بون كي نقولو عاود رو فيريفي راح نصيب ما عندي حتى كلي انكور كونسيرنون لي دو بلون لهنا سيت اون فيريفيكاسيون سوبليمونتير دونك هادو الناس راهم مسيزي بليزيور فوا سي بون لو كونت تاعو راه اكزيستي بليزيور فوا هنا عندنا سي بون عنده او بيان لي دو بلون بار نو دونك هادو ثاني صافي دير لو نو هذا راهم ريبيتي بليزيور فوا سي بون دونك هادي كونسيرنون لي دو بلون سي بون كونسيرنون لا كلي دو سي سي بي ابري ما ندير لا ليكتور نكون سيزيت هادي عطيتلو لو شيما دونك واش نقولو شارجي لو فيشي سي بون لو فيشي ايتي شارجي سي بون دونك لا كانت لا كلي ايروني لهنايا باغ اكزومبل نقولو 25 دونك هنا حيخرج لي ميساج بلي لا كلي تاع لو كونت تاعي لي ايروني لازم نفيريفيه سي بون دونك انا هنا كنت حاسبها لا كلي تاع لو كونت هذايا نقولو شارجي سي بون لو فيشي ايتي بيان شارجي واش تبقى لا كرياسيون دونك نقولو كري لو فيشي سي بون دونك انا هنا لو كان نروح لو دي نصيب لو فيشي تاعي ها هو راه لو 28 12 28 سي بون ها هو لو فيشي تاعي سي بون ها هو راه لو فيشي تاعي سي بون دونك انا باغ اكزومبل حبيت ندي لو فيشي تاعي هذا ندير عليه كوبي نديرو هنا باغ اكزومبل في سي بون حبيت نموديفي فيه باغ اكزومبل هنايا اللي نقولو فيرغول 60 نقولو دبل زيرو دونك هنا حيخرج لنا 0.60 ايكار دونك نشوفو كيفاش راح يفيريفي دونك هادي كونسيرنو لا كان ما عندناش لي دوني بيان سور نقدرو نامبريميو لي طا لي ندوها معانا للسي سي بي ندوها معانا كي نجو نديرو نحطو لو سي دي تاعنا دونك هاي لي طا تاعنا هاي لا كلي دو كونت هاو لو كونت تاعنا هاو لو فيرسيون هاو لو مونطون جلوبال وهاو لو نومبر تاعنا وهاي لا ليست سي بون هذا لو بوردورو اللي ندوه معانا البوستال باش نديرو لو فيرب دونك انا باغ اكزومبل حبيت نكري ليست جديده دونك هذه لا ليست حبيت نفرغها ونبدا ليست جديده دونك انا واش نقولو فيدي لا ليست دونك كي نقولو فيدي لا ليست رايح يفيدي لي لا ليست تاعي وراح نعاود نبدا نسيزي من الاول دونك باغ اكزومبل انا عندي ان فيشي حبيت نفيريفي لو فيشي تاعي هذا لي كلي سي سي بي تاعو ولا لي دو بلون تاعو عندي ان فيشي تكست باغ اكزومبل جينيريتو من نوتر لابليكاسيون تاع لابي ولا حبيت نفيريفي لي كلي دونك نقولو امبورتير ان فيشي تكست دونك انا باغ اكزومبل حبيت نامبورتي تاع لو او اللي درتو في لو هذا دونك نقولو في لو او امبورتي دونك فو روماركي بلي ها مكمل كي يكمل لا ليكتور هنا راح يعطيك لو كالكول افيكتيف معناتها هنا راه حسب شحال عندك من واحد داخل لو فيشي وهنايا راهو طانا لو مونطون اللي راهو في الفيشي حسب لي مونطون اللي راهم داخل الفيشي هنا هذه 0.60 لا ديفيرونس هذه هي بين واش حسب هو في الديتاي مع لونتيت تاعنا دونك صاب اللي عنده 0.60 ايكار سي بون هذه اللي بدلناها حنايا كيما رو ماركيتو اللي بدلناها سي بون دونك هذه كونسيرنو كي يكون عندي ان فيشي تكست ديجا حبيت نفيريفيه سي بون هنا لو كانوا عندنا دي دو بلون ولا كان يخرج لنا بلي عندنا ديك لي سي سي بي ايرون لا ميم شوز الا كنت سيزيت ديجا من فيشي تكست دونك لا كنت سيزيت داخل ان فيشي اكسل كان عندي ديجا ليست مسيزيها في الاكسل بيان سور لا ليست في الاكسل لازم تكون سيزي هكذا لا كولون الاولى فيها لو نيميرو لا كولون دوزيام فيها لو نون لو برينو لا كولون تروازيام فيها نيميرو دو كونت لا كولون كاتريام فيها لا كلي لا كولون سانكيام فيها لو مونطون لازم لا ليست في الاكسل تكون مسيزي هكا نجي لهنا نقولو شارجي لي لو فيشي اكسل دونك اوتوماتيكمون راح نقولو امبورتي ابارتي انا ما عنديش ان فيشي تاع اكسل هنا امبورتي ابارتير دان فيشي اكسل وراح يشارجي يحسب لي ويفيريفي لي اسكو عندي ديفيرونس في المونطون ولا لا
اسكو عندي ديفيرونس في ليفيكتيف ولا ما عنديش، اسكو عندي سي سي بي ايروني ولا لا، اي انسي دو سويت. سي بون لا ميم شوز كي نجي حبيت نجي نعاود نجينيريه نقولو لير، دونك هاو قرا لي لو فيشي. سي بون هاو جينيرا لي لو فيشي. فو روماركي هاي كي قريت لو فيشي شحال عندي، هاي هنا شحال عندي 24723.29 وهنايا لي راي في لونتيت اللي حسبها هو 24723.989. دونك لا ديفيرونس هي كانت 0.60. هذه هي لا ديفيرونس. سي بون ها عاود قرا لي. دونك ما عنديش دي سي سي بي ايروني، لي دو بلون هما لي ميم دو بلون برك. سي بون لا حبيت نعاود نشارجي لو فيشي. سي بون مورا ما نكوريجي الا كانوا فيه دي زيرو ومن بعد نقول له كريي لو فيشي، راه رايح يكريي لو فيشي في لو شيما هذا. سي بون بيان سور نقدر نامبريمي ليطا كيما امبريميت ليطا مقبل اي انسي دو سويت. ان شاء الله يكون عجبكم البروغرام. دونك الا حبيتو تكونتاكتيوني هاو لو كونتاكت تاعي. كونسيرنو لو بري تاع اللوجيسيال هو 3000 دينار اللوجيسيال. دونك الا عجبكم اللوجيسيال وحبيتو تشروه ها كونتاكتيوني هنايا. الا حبيتو نزيدو كاش دي فيريفيكاسيون في اللوجيسيال ولا حبيتو نزيدو كاش دي موديفيكاسيون ولا بوفي مو كونتاكتي نخدمو لكم واحد ما كاش مشكله كامل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.